مشاهدينا في كل مكان، مرحبا بكم إلى هذا الموعد القانوني الأسبوعي، ولأننا في شهر مارس شهر المرأة بامتياز. لاكتواليتي اوبليج. اليوم راح يكون الموضوع نتاعنا على المرأة والقانون، وعليه تعتبر الحركات النسوية المناضلة في مجال حقوق المرأة والدفاع عنها الحركة السياسية الوحيدة عبر العالم التي كان عليها أن تقطع كل ممارساتها التقليدية الماضية وتقطع صلتها بهذا الماضي لتجد لنفسها موقعا في الفضاء العام وتسطر كما يقولون في دغوت باش تروح بها في المستقبل ولتحقيق أهدافها. النساء لن تسكت بعد اليوم من أهم الشعارات التي ترفعها المرأة في مجال لمواصلة الدفاع عن حقوقها. المشرع الجزائري لم يبقى صامتا أمام هذه المطالب، بل استجاب للعديد منها لهذه المطالب التي نادت بها الجزائريات مع كل مناسبة متاحة لها. ترسانة قانونية إذن وضعتها المنظومة لاستجابة لنضال المرأة في بلادنا. ما هي هذه القوانين التي جاءت لتكريس مبدأ المساواة والعدل والتكافؤ في الفرص بين المواطن والمواطنة، وما الذي تحقق منها؟ ما هي أهم الصعوبات التي تحول دون تحقيق بعض الأهداف التي تعتبرها المرأة أهداف مشروعة في مجتمع يطغى عليه الذكورية والأبوية. موضوعنا إذن لهذا العدد، نرجو فقط أن تبقوا معنا. البداية ستكون مع صبر للآراء ونعود مباشرة. المرأة ركن هام من أركان التنمية والتطور في المجتمع. شاركت الرجل عبر تاريخ الوطن ومحطاته المختلفة في الحرص على الأرض والهوية، وسجلت حضوراً قوياً في الحياة العامة ومساهمة فعالة في مختلف القطاعات منذ الاستقلال وإلى اليوم، وواكبت مسار التغيير الحاصل في جميع الميادين. واعترافاً بدورها وأهميتها في أسرتها ومجتمعها، أولت الدولة اهتماماً كبيراً لحقوقها المهنية والسياسية وحمايتها. أصبح للمرأة في المجتمع الدور هام من ناحية مشاركتها في العمل الجمعوي، من ناحية مشاركتها في العمل السياسي اللي مؤخرا كان عندها حقوق في الدولة الجزائرية ولكنها ضاعفت في الجزائر الجديدة اللي أصبح مثلا في العمل السياسي أصبح لها نصيب مع الرجل، يعني تساوي 50-50، وهذا شرف للمرأة الجزائرية. وضع المرأة في الجزائر مازال ما وصلتش المرأة لكل حقوقها اللي كانت هي تتمناها. فعلا هي كاين صح قوانين اندارت، لكن آليات التنفيذ ما زلنا ما وصلنا لهاش. ذات حقها، عندها حماية قانونية، لأنه لو كان نشوفوا من المقبل كانت عندها حماية إسلامية، يعني الإسلام أعطى لها حق وأعطى لها مقام. يقول لك الجنة تحت أقدام الأمهات، يعني المرأة راهي تكون أم وراهي أخت. كي نهضروا على الجانب السياسي راهم لك في الأحزاب، راهم لك أساتذة. نهضروا بصراحة، يعني هناك مرأة لحد الآن معنفة، هناك مرأة معنفة صح فعلا في الأسرة أو حتى في مجال العمل. حاليا عندها حقوق ما شاء الله. وشنو كاين ناقصين؟ باسكو كاين ناس ما تعرفش حقوقها، كاين ناس ما تعرفش كيفاش تدي حقوقها، كاين ناس ما توصلش باش تديهم. في مواجهة هذه الصعوبات المتزايدة والمستمرة، فلزم على المشرع الجزائري أن يكرس مبادئ ليعطيها دستوريا أدوات حتى تتمكن أن تواصل هذا النضال وهذا الجهاد، وذلك يكفي أننا نرجع إلى دستور 2020. فقراءة بعض النصوص واضحة على أن المشرع يحاول أن يحافظ على هذه المكانة المرموقة للمرأة.
طيب إذا نرحب بكل النساء التي تشاهد هذا البرنامج، ومرحبا بكل الرجال الذين يساندون قضية المرأة. طبعا عندي ضيوف طيب نرحب بهم كذلك. الأستاذة بن عبو فتيحة، أستاذة جامعية. نعم شكرا. مرحبا، وطبعا كل ترحيب. مرحبا، شكرا على تلبية الدعوة. وأرحب بأستاذ محمد فقير. مرحبا. أبدأ إذا معك ربما مباشرة أستاذة فتيحة بن عبو، وأنت غنية عن التعريف، لكن ربما اليوم نحن سنحتفل بيوم العالمي للمرأة. اليوم العالمي للمرأة لم يعد يوما عالميا للمرأة، بل هو يوم عالمي لحقوق المرأة، les droits des femmes. كيف تغيرت؟ أخذ يعني تعليق أولي، لماذا تغيرت هذه التسمية؟ لأن المرأة هي راهي حاضرة 365 يوم، هي حاضرة في المجتمع. دونك المشكل ماهيش المرأة هي حاضرة، هل الحقوق تاعها حاضرة؟ احنا عارفين بلي الحقوق تاعها في بعض الأحيان راهي مهمشة، ولهذا لازم الناس يفيقوا، النساء يفيقوا ويناضلوا باش الحقوق تاعها تاخذ طابع حقيقي، ماشي غير شكلي فقط في النصوص، لازم في الميدان تطبق. وهذا الميدان اللي يطبق تعني ان كومبا، ان لون كومبا، لازم المرأة تكون واعية. هل المعركة اليوم هي مع الرجال أم معركة مع الذهنيات والعقليات التي لا تتغير؟ ابدا ما تكونش مع الرجال، لان حتى يفهمون الرجال ان المعركة ليست معهم. الرجل هو وليدي، هو خويا، هو وبابا، ما نقدرش نكون ضده. نعم. ولكن النضال هو ضد الذهنيات. طيب عن ماذا تبحث المرأة؟ عن المساواة، عن العدالة؟ هي مصطلحات حساسة. تقولي لي العدالة والمساواة شيء مختلف. أولا المساواة، كيفاش المساواة؟ ماهيش نقدروا يكونوا الحقوق ماشي كما نقولوا محطوطة في النصوص شكلية، ولكن ماهيش واقعية. لازم نلحقوا إلى أن هذه النصوص اللي هي شكلية في الورقة ترجع واقعية. كيفاش؟ لازم تطبيق، لازم تنيك ذهنيات تربية تاع مشكلة الذهنيات ليست مشكلة مجتمع جزائري وحده، هي مشكلة على مستوى كل العالم، لأن الذهنيات تأخذ وقت لتتغير. تغيرت في العالم شيئا فشيئا، كل المجتمعات كانوا كاع مغلوقين. نعم. وتحلوا شيئا فشيئا، تحلوا. هذا يعني أن المجتمع تتحرك، المجتمع الجزائري كذلك يتحرك، معه المرأة التي نظمت نفسها في إطار جمعيات، في منظمات نسوية تطالب بالحقوق، ولأن الحقوق تؤخذ ولا تعطى، فجملة كبيرة ما نقدرش نجهلها تحققت للمرأة الجزائرية منذ شروعها في هذا النضال. ونضال المرأة لا يعود فقط إلى السبعينيات القرن الماضي والثمانينيات، لكنها معركة يعني نضال المرأة إلى جانب الرجل بدأت منذ الأزل، يعني في الجزائر الحركة الشعبية، النضال السياسي، ثم حرب التحرير. نتوقف عند أهم المكتسبات. لو نبدأ الأستاذ محمد فقير بالمرأة على مستوى الفرد المواطن بتاء التأنيث، ماذا حققته المرأة؟ نعم مختفز، تكملة كذلك كلمة قلمت به البروفيسور، ولما قلتيه أنت أنه الحقوق تؤخذ ولا تعطى. أكيد أن المرأة الجزائرية في الجزائر قد ناضلت في فترة الاستعمار، وهي المرأة المجاهدة المناضلة المسبلة، كانت القائدة الزعيمة. أكيد الزعيمة. ثم جاءت مرحلة البناء والتشييد فيما بعد الاستقلال، وكان هنالك حتى وإن كان يعني بطريقات يعني ما كانش متفتح كثير الأمور، ولكن ناضلت وجاهدت بعد بناء والتشييد ليأتي في فترة التعددية الحزبية. هون وين بدأت المرأة تثبت حقيقة من خلال الأحزاب السياسية ومشاركتها في مختلف الجمعيات ذات الطابع السياسي. الآن الجزائر لما نرجع بأن الجزائر قد صدقت على معظم الاتفاقيات الدولية المتعلقة بحماية حقوق المرأة، بدءا بالإعلان العالمي لحقوق الإنسان، وكذلك العهد الدولي للحقوق المدنية والسياسية، آخرها اتفاقية سيداو المتعلقة بالقضاء على كافة أشكال التمييز ضد المرأة، واللي صاحبوا هذه الاتفاقيات الدولية هو التعديلات اللي عرفتها الدساتير الجزائرية، وآخرها أو بداية من تعديل 2008 بالمادة 31 مكرر اللي أعطت بضرورة أنه توسيع تمثيل المرأة في المناصب السياسية أو في المجالس المنتخبة
واخرها الماده 40. احنا التعديل الدستوري سنه 2020 اعطى 3 مواد تقريبا بالنسبه للمراه صراحه. الماده 40 اللي تحدث على ما يسمى القضاء على كافه اشكال العنف ضد المراه، اي حمايه المراه من كافه اشكال العنف ومصاحبتها بالهياكل اللي انها تقوم بالالمام بالمراه المعنفه. ولحد الان مازال ما شفناش هذه الهياكل. لابد من اصدار نصوص قانونيه لاستقبال مثل الناس المعنفات، النساء المعنفات. لتاتي بعد ذلك الماده 59 من الدستور اللي تتكلم على في المجال السياسي، وهي نعم. هنا ترقيه المراه في المجال السياسي. والماده 69 اللي تتكلم على مناصفه بين الرجل والمراه في مجال الشغل، وكذلك اعطاء دور للمراه في مكانه في المؤسسات السياسيه والدستوريه والاداريه داخل الدوله. هذه نصوص قانونيه تنتظر الان تفعيلها على مستوى الممارسه العمليه. طيب، نصوص كثيره بدايه بالنص او الدستور او القانون الاساسي، نصوص تنظيميه، اتفاقيات دوليه. لو نبدا بالشق السياسي، المراه الجزائريه في سنوات الثمانينات ما كناش نشوفوها في المجال السياسي، يعني كانت محجبه. في سنوات التسعينات يعني مع دستور 89 كيف جاء هذا الدخول وهذا يعني كيفاش دخلت المرأة للعالم السياسي؟ اولا سي فغي عندك الحق، نقولوا باللي حقيقة نضلت في الحرب التحرير الوطني وكانت في النضال، ولكن ما كانتش مكتسبات. في 62 ما شفنا حتى مرأة خدات منصب، كانت في النضال ولكن ما كاش مكتسبات والو. قالوا لا عاودي ولي المطبخ تاعك. ماشي في التسعينات بدات تبين روحها، بداو الجمعيات النسويه وبدا النضال دقة شيئا فشيئا ومع العالم، باسكو ماشي في الجزائر، في كل حتى في المغرب، في تونس واش صار. هذا عطى دور كبير للنضال النسوي، وهذا خلى المرأة تطلب حقوقها ماشي شكلية، خاطر تحطيه في النص وما تتبعيهش في الواقع، ما نديريش نصوص تطبيقية. باسكو شوفي كي نتكلموا على الحقوق السياسيه، واش نقصدوا بالحقوق السياسيه استاذه بروفيسور بن عبو؟ شكرا. الو الحقوق السياسيه جات بها لا كونفونسيون دو كوبنهاغ للامم المتحده. لاحظت باللي هذا كما نقولوا التمييز ازاء المراه هو عالمي، ماهوش خاص بالجزائر، نلقاوه في كل العالم. الحقوق السياسيه في كوبنهاغ واش تقول لك المراه تهمشت عده قرون وقرون. لازم نلقاو ما تسمى سكون ابل التمييز الايجابي، لي ميزور لا ديسكريميناسيون بوزيتيف، سيتادير كو رايحين بمراحل. اليوم نديروا مرحله نعطيو حد للمراه باش تدخل في المجال السياسي بواسطه الحصص، ومن بعد كي تدخل وتبدا تناضل نعطوا لها الحق باش تكون المناصفه، ومن بعد هذه المناصفه نحيو لها هذا التمييز الايجابي، ما نخليوهش ابدي. تولي كفاءات برامج سياسيه تولي. نعم، المراه لازم تبرهن باللي تقدر تدخل في المجال السياسي. هل في اعتقادك عندما جاءت هذا المشروع او هذا الميكانيزم الذي وضعه المشرع الجزائري بما يعرف بالحصص الكوتا، هل كان ايجابيا للمراه؟ واليوم هناك نساء يرفضن هذا يعني، لكن بالنسبه لك هل كان ربما انطلاقه الى ايجاد هذه النخبه النسويه التي ستمثل النساء؟ اكيد وتمثل الرجال كذلك. واكيد، وانا استغربت باسكو شوفي في 2012 كانت اراده سياسيه قويه. المراه دخلت الى العالم السياسه، دخلت الى الاقتصاد، دخلت الى المجالس القضائيه، ولكن عندها سقف زجاج. في القضاء شحال من مرأة كان في سلك القضاء؟ تلقايه بصح ما تلقايهاش كرئيسة مراكز القرار. ولا في مراكز القرار كاين السقف. هذا السقف هو في البنية تاع المجتمع، البنية نعم. الأبوية للمجتمع. نعم. سي البنية الأبوية اللي ما تخليهاش. نعم. ما تخليهاش. اسمحي لي نقول لك حاجة، ماهوش الدين. نعم. ماهوش الدين، وهذا لازم نرجعوا الحق للدين والمجتمع. هذه لازم نقولها سي امبورطون. شوفي في وقت الرسول صلى الله عليه وسلم كي نقولوا باللي اللي حرر المرأة هو حرر المرأة حقيقة. ونعطيك مثال باللي حتى في السياسة خلى النساء اللي جاوه قال لهم حتى انتم تقدروا تبيعوا لي، وكان المبيعة تحت الشجرة تاع النساء. طيب. وعين
عين ام ورقه ك ك non il a nommé des femmes à des responsabilités. ولكن عندما توفى الشفعة كان فيه تراجع الشفعة بنت عبد الله عينها في الحسبة كرئيسة الحسبة. شيء مهم جدا. شيء مهم هذا الناس ما يحبوش يقولوا علاش، هذا واقع. ولكن عندما توفى الناس عاودوا رجعوا على مكاسب الرسول صلى الله عليه وسلم. فقط أستاذ فازية تكملة لما قالته كذلك الأستاذة فيما يخص نظام الكوطة أو نظام الحصص. هذا النظام اللي هو عالمي وليس خاص بالجزائر والذي استحدث بموجب الدستور في 31 مكرر وجاب القانون العضوي 1203 اللي يبين كذلك هو اللي في التعديل الدستوري كذلك أستاذة في 2020 كذلك كانت نوع كذلك إرادة سياسية من أجل ضرورة أنه تعزيز وجود المرأة. هذه المرأة من قبل كانت تقريبا 30% وفي القانون العضوي كانت توصل حتى 40%. الآن أصبحت 50% تقريبا 50%. لكن الفرق بيناتهم هو أنه فيما مضى أنه المرأة 30% في النتائج وفي الترشح. يعني في الترشح وفي النتائج، يعني تترشح في القائمة الانتخابية ب30% ويجب أن تكون ممثلة في النتائج ب30%. الآن عندها 50% مناصفة بين الرجل والمرأة فيما يخص الترشح، ولكن في النتائج ترك الأمر الآن لجدارة المرأة. يعني ذلك المصطلح الذي كان يقال على النساء في البرلمان أنه لابد أن يزاح. كيف يزاح؟ أنه تثبت جدارتها من خلال الممارسة. الآن عندها فرصة كبيرة، ولكن فقط أن المرأة لابد أنها تثبت جدارتها من خلال الحملة الانتخابية. لازم نوضح لأن شوفي الكوتا سي فغي النص تاع 2012 دار في القائمة الأولية وفي النتائج في السياج المقاعد اللي راح يربحوها. وإلى سويفي دو ميزور سكون أبل الوسائل التكميلية. الوغ دوكا كاين زوج أشياء هي اللي جديدة، هي قانون الانتخابات والدستور. الدستور يقول لك شيئان، دوك نهضر على هاد الشيئان. قانون الانتخابات الحالي يقول لك باللي القائمه لازم تكون تناصف، سدي رجل ومرأة. نعم. بون هذا القانون مازال ما قريتوش، انا حاليا ما قريتوش. حابه نقول لك باللي المشكل راح يكون تناقض اللي هو بين القائمة التفضلية سننتظر قانون الانتخابات. لا أتوندي كاين من ناحية القانونية ومن ناحية النظرية تناقض بين فتح القائمة، لأن الحصص والتناصف لازم تكون قائمة مغلوقة. هنا القائمة مفتوحة منيحة، راهي تفضليه. دقيقه شو كونتينيو. تفضليه واش تعني؟ شيء جميل، لان الناخب عنده الحق باش يشطب الاسماء اللي ما تعجبوش. الناس اللي خداو الراس الفوقها لتدليس يقدروا ينحيوهم. بصح اسمعي، المشكل يبقى مكتسب للمرأة. بروفيسور بن عبو، جو سي با النتائج سننتظر. جو في فو دير بوركوا باسكو اون فونكسيون تاع البنيه الاجتماعيه اللي تكون ابويه. الناخب كي يجي بوتيت ينحي المرأة. مفهوم، وصلت الفكرة. سنذهب إلى نقطة أخرى. نعم. تعقيب فقط. المادة 174 من مشروع القانون تتحدث ليس على القائمة المفتوحة، تتحدث على القائمة مغلقة. القائمة المغلقة ما زالت أستاذة، يعني القائمة فقط تفضيل في الكلاسمو، يعني في عضو ما نوضحها الأولى. لو سمحت إلى نقطة أخرى، مكتسبات أخرى حققتها المرأة في المجال الاقتصادي. لكن أستاذ محمد فقير، هل تكفي هذه القوانين التي شجعت المرأة على أخذ القروض من البنوك؟ نعرف اليوم أنه في بعض المجتمعات المرأة باش تأخذ القرض لازم لها لوتوريزاسيون دو ماري. اليوم في الجزائر المرأة تأخذ قرض، تأسس مؤسسة، تقدر تكون في مركز القرارات الاقتصادية. لكن هل هي كافية؟ كم مرأة يعني كما يقول لك شيف دونتربريز اليوم في الجزائر؟ نعم أخت فازية، بالنسبة للجانب الاقتصادي نقول لك بأنه المرأة الآن عندها عدة صيغ وأصبحت تكتسيها أكثر من الرجل في بعض الأحيان. عندها لونجام، عندها لونساج، عندها الكناك. هادو 3 صيغ فيما يخص تمويل المشاريع وبرامج المشاريع. المرأة موجود لحد الآن. عندنا تقريبا جمعية المتعلقة بالنساء العاملات، يعني أرباب العمل. النساء ليس
مسألة نسوية، يعني الرجال. ضف إلى ذلك أنه المرأة فيما يخص ما عندناش بعض التمييز ما هو موجود في دول أخرى، أنه الأجر تاع المرأة لا يساوي أجر الرجل. نفس الوظيفة ويأخذوا تقريبا نفس شيء إيجابي. شيء إيجابي. في القطاع الخاص هناك بعض المشاكل من هذا النوع، أنه في القطاع الخاص أنه المرأة ما تأخذش منصب مثلا مهم، نيغوسي با سون سالير، وكذلك ربما في بعض الأشغال حتى في العام ما عندهاش المناصب تاع المسؤوليه. تلاحظي نشوفوا غير في الكليه، تلاحظي باللي كل كاع لي رؤوس هناك من يقول أن المرأة تطلب عطلة الأمومة، أنها عندها كما يقول لك الاميناج الوقت نتاعها تاع العمل مع المسؤوليات نتاع الاسره. الى اي مدى تكون المسؤوليات المراه او عدم تقاسم المسؤوليات داخل الاسره واتجاه المجتمع عائق لوصول المراه الى مراكز القرار؟ استاذه بن عبو، عندك الحق، لان المراه دير لي 3 ans هي في الدار تخدم دارها، تخدم ولادها، تخدم خدمتها، وزيد تحكي كي تطلب خدمه سياسيه لازم شيء رابع. هذا يستحيل. نبقاو مع الأسرة والعائلة. قانون الأسرة الجزائري 2005 كان 2015 التعديل، الناس تقول باللي أنه كان طفرة، كان قفزة نوعية إلى هذا الحد مع بعض التحفظات. ما رأيك أستاذ محمد فقير؟ هو تعديل قانون الأسرة كما تفضلت وقلت في 2005 حقيقة 2005 نعم وبعد في 2005 نعم كما تفضلت وقلت في سنة 2005 تقصدت 2015 في قانون العقوبات. نعم. ولكن في 2005 التعديل اللي وضع نعم، وصلت ثورة كبيرة لما تحدث على التعديل 2005. أول شيء جاء فيما يخص المرأة، فيما يخص الخلع، وهذا الموضوع اللي تحدثنا عليه في حصة سابقة، أنه أصبحت المرأة لما تخالع زوجها بدون أنها تذكر السبب، وهذا نتيجة في الحقيقة لكثير لإحصائيات في موضوع التكريس لمكسب كان لدى نعم. المرأة. لماذا أخت فازية؟ لأنه كان هنالك إحصائيات كثيرة اللي تقول لك بأنه كثير من النساء يتعسف الازواج باش يطلقوهم، يقولوا لهم لابد انكم تبقى معايا، تقول له طلقني، يقول لها ما راح نطلقك، تروح دير الخلع لازم تذكر السبب، ما تلقى السبب. هنا المشرع قام بذكر انه تخالع زوجها بدون ذكر اي سبب، وهذا الامر اللي جاء. اما الامور الاخرى نجد بانه المراه تتمتع بحق النفقه، تتمتع بحق الحضانه، فهي الاولى بحضانه زوجها. ضف الى ذلك احنا فقط الاشكال الذي ما زال مطروحا لحد الان، ونحن ندعو الان المشرع من خلال قانون الأسرة لابد من الفصل فيه، وكنا تحدثنا له فيما يخص عقد الفريضة في موضوع إحدى المواضيع والتنزيل. لابد أن المشرع يفصل في فكرة تنزيل بنات البنت. لحد الآن في قانون الأسرة بنات البنت ما زال هنالك تضارب بين النص باللغة العربية وباللغة الفرنسية. نعم. ندعو المشرع في إطار إصلاحات القوانين الجزائرية أنه يراجع قانون الأسرة ويفصل هل بنات البنت ينزلون أم لا ينزلون، حتى ما يبقاش هنالك تذبذب وتناقض ما بين الأحكام على مستوى المحكمة العليا. طيب، قبل أن أتينا نقطة قانون العقوبات وتعديل المادة الخاصة بالعنف ضد المرأة، تحدثنا عن المنظمات أن الجزائر صادقت على الكثير من المواثيق الدولية، بداية بلا ديكلاراسيون انترناسيونال دو droits de l'homme والمرأة. ماذا أضافت هذه أهمية وجود الجزائر في هذه الاتفاقيات؟ ماذا أضافت هذه الاتفاقيات للقوانين الداخلية، وكيف سيرت القوانين الداخلية هذه المبادئ بما أنها تسمو على القانون الأساسي أو الداخلي؟ شكرا. وشيء مهم جدا، وحنا لاحظنا جوستومون كاين مشكل كبير. سي فري كان اديغي انضمت لكل هذه الاتفاقيات، ولكن القاضي الجزائري مازال كاين بعض القضاة اللي مازال يفضلوا القانون الوطني على، وكاين المجلس الدستوري تكلم عليه بكل وضوح في 30 أوت 1989 قال لك باللي الاتفاقيات الدولية تسمو، ماشي كل الاتفاقيات اللي هي يصدق عليها رئيس الجمهورية سي سون دومون راتيفيي تسمو على القانون الداخلي. هذه ما يحبوش يستعرفوا بها. هاو المشكل لهنا. دونك المشكل ماهوش في النصوص، هو في الذهنيات. القضاة كم قاضي مرأة في الجزائر؟
القاضي كاين لأن هذه بتكون المشكل ماهوش في المرأة ولا في الرجل، حتى القاضي على الأقل عندما تكون القاضية مرأة، القاضي مرأة بالتأكيد ساهم في لا شوفي الدهن تاعها، باسكو في التكوين تاعها قالوا لها القانون الوطني يسمي على كلش، مش في دهنها كي تكون لا فورماسيون تاعها التكوين تاعها مليح ويجيو الأساتذة، وانا عارفة باللي في لوانا on a fait une formation en ce sens. كونا القضاة قلنا لهم يا ودي كي يكون قانون اتفاقية دولية دوما راتيفيي والقانون الداخلي لازم الاتفاقية تسمع على القانون الداخلي. نعم. كاين يقول لك انا ما تدخلش في داري في راسي. لكن بالنسبة لحرية إنشاء أحزاب مثلا، حرية التعبير، حرية المرأة في عالم الشغل، دخول عالم الشغل، هذه كانت مكاسب وكانت موجودة في الاتفاقيات الدولية والقوانين الداخلية سيرت هذا الموضوع. مكسب للمرأة، مكسب. بصح لازم تتكلمي تقولي باللي في الاتفاقيات الدولية كاين تحفظات. كيف تحفظات؟ وتحفظات الجزائر هي كل يوم تمس بارفوا الجوهر، وهذه كاع الدول قالوها للجزائر. دونك لازم تعرفي بلي هذه الاتفاقيات ماهيش ما تقدرش تمس بعض القوانين الوطنيه. ماذا تمس هذه؟ صحيح هو الدستور الجزائري واضح، وحتى في التعديل الأخير سنة 2020 يقول لك بأنه الاتفاقيات الدولية تسمو على القانون ولكنها لا تسمو على الدستور. والآن في الجزائر تقريبا ما عندناش نصوص قانونية تتناقض مع اتفاقيات دولية، ولكن ربما تحتاج إلى مراجعة وتفصيل أكثر لمفهوم الاتفاقيات الدولية حتى لا تترك للتأويلات، حتى لا تترك للتأويلات، لأنه عندنا نصوص قانونية أقولها أن المبدأ لا تتناقض مع الاتفاقيات الدولية، ولكن لابد من مراجعتها حتى تفصل في هذه الاتفاقيات كما تفضلتي وقلتي أخت فاضل، ما تخليش التأويلات الأخرى. القاضي هنا ملزم بتطبيق النص القانوني، والاتفاقية الدولية هي من بين نصوص قانونية إذا تم المصادقة عليها وهو ملزم بتطبيقها. ولكن أقول فقط أنه ما عندناش اتفاقية دولية تتناقض مع النص القانوني حتى يكون القاضي في موقع مخير ما بين النص القانوني وما بين الاتفاقيات الدولية. ربما هنا أذهب إلى نقطة أخرى، نحن نتحدث عن حقوق المرأة ويعني لكن حقوق المرأة ما تقدرش تافونسي، يعني بو با يافوار ان افونسمون، يعني انه تمضي قدما دون مساعدة أو نضال الرجل إلى هذه المرأة. اليوم في كل المجتمعات الجمعيات النسوية تنادي بانضمام الرجل إلى هذا كما يقول لك النضال الشرعي. كيف ترين هذه المسألة في الجزائر؟ إلى أي حد الرجل الجزائري في مجتمع أبوي يعني سوسيتي باترياركا التي تساعد وتندمج وتعاون المرأة في نضالها؟ أنا نظن باللي كاين زوج عوامل. أولا المدرسة سان كروزي. كيف المدرسة تربي الطفل وتقول له باللي المرأة هي أخت الرجل، كي تقولي له المرأة تقدر تسوق في الطيارة، كيفاش ما تبينيهاش في الكتاب نتاع الطفل المدرسي هاي تسوق الطياره، هي طبيبه تاعك، هي اللي تقري لك ولادك. هذه لازم ندخلوا في اذهان الاطفال باللي حتى في ديننا لازم نعاودوا نقولوه، باسكو الدين عنده المرجع. الرسول صلى الله عليه وسلم المرأة شوف كي كانوا يقولوا له، كي كانوا يتسالوا ما هي طبيعه المراه، يقولوا هل هي شيطان في الغرب، كانوا واش يقول لهم يجاوبهم الرسول صلى الله عليه وسلم، كان يقول لهم المراه هي اخت الرجل. لما كان الغرب يبيع الزوج في الغرب يبيع زوجته في لابلاس بيبليك، كانت المراه في عهد الرسول مكرمه وتمتلك كل الحقوق. لكن والعامل الثاني هو المرأة اللي تربي. المرأة من نربي هؤلاء الأجيال، احنا اللي نربوا هذه الأجيال. ما هو دورنا كنساء؟ دور كبير. أنا شخصيا كنت نحكي لك قبيلات ندير فرق بين وليدي وشوية بناتي. وليدي نخليه يخرج في الليل، الطفلة نقولها لا لازم تدخلي. علاش؟ ماشي باسكو ما جو سوي ماني مغلوقة، لا باسكو نخاف عليها. يعني احنا رانا في يعني أنا مجتمع اللي خوفنا نخافوا على البنات.
طيب سأذهب إلى نقطة، الوقت يداهمنا، نقطة العنف ضد المرأة. هذه ظاهرة عالمية موجودة، لكن الضحية الأولى في هذا العنف هي المرأة. المشرع الجزائري لم يصمت كذلك، أعطى أو عد القوانين وجاء بميكانيزمات، آليات. اليوم هذه الميكانيزمات هل هي كافية؟ أنا أتكلم عن المرأة في المناطق المعزولة، في المناطق الريفية التي لا تعرف حتى بوجود هذا القانون أو بهذه الآليات. أستاذ محمد فقيه. نعم أخت فازية، لما نرجع للنص القانوني في 2015 كما قبيلو تذكرتيها، 2015 جرى تعديل لقانون العقوبات. نعم. بحيث وسع بما يسمى فكرة خاصة العنف الجنسي ضد المرأة، لأن المرأة تتعرض إلى عدة عنف. ولما نقول العنف لا أقول فقط المرأة، هو في الحقيقة الرجل والمرأة، لأنه في بعض الأحيان نقل الرجال معنفين من طرف نسائهم. نعم. ولكن اليوم ما دام موضوعنا على النساء، نحن نتحدث على النساء حتى لا يحسب على أننا نتحدث على النساء. على النساء عنف اقتصادي. نعم. عنف اقتصادي اللي هو انه الرجل ياخذ الشهريه تاع المراه نتاعو. هنالك عنف لفظي انه الكلام اللي يجرح به هنالك. ولكن 2015 تحدث على ما يسمى بالتحرش الجنسي. من قبل كان يتحدثوا على تحرش جنسي داخل العمل فقط ومن رب العمل اتجاه العامله. الان في 2015 حتى في الشارع في كل الاماكن، وهذا اللي اكدوا الدستور الجزائري في نص الماده 40 في 2020 قال لك حمايه المراه في كافه اشكال العنف في كافه الاماكن وفي كل الاوقات، واعطى اليات واعطى الاراده السياسيه موجوده من خلال الماده 40. نعم. والاليات ضبطوها، فقط ننتظر ظهور هذه الهياكل التي تستقبل النساء المعنفات. اما فيما يخص النساء على مستوى المداشر والقرى، هنا ترجع للذهنيات، لأنه كثير من النساء يعنف ولكن يصمتن خوفا ربما من الأثر فيما بعد. نعم. من المحيط، من العائلة، من الجيران، وهذا الأسد ما خفي أعظم. للأسف انتهى الوقت. سأعود مع البروفيسور بربما سؤال في الختام، لكن سنذهب إلى سؤال المواطن. نعود بعد قليل. بالأحرى سؤال مواطنة، لأن اليوم الحصة بتاء التأنيث. قام زوجي بتطليقي على أساس أنني أشتغل ولا أقوم بواجباتي الزوجية. القاضي حكم بالطلاق مع نفقة لأبنائي الثلاث. اليوم هل يمكنني أن أطلب الزيادة في هذه النفقة، علما أن الزوج هو ميسور الحال؟ نعم أخت فازية، بالنسبة لهذه السائلة أنا نقول لها بأنه بالنسبة لحكم الطلاق بسبب العمل هو طلاق تعسفي. نعم الرجل بإمكانه أن يطلق زوجته، ولكن ليس بسبب العمل. لماذا؟ لأنه قانون الأسرة الجزائري مادة واضحة وصريحة أنه لا يعتبر العمل سببا من أسباب الطلاق، فقط أن تكييف القاضي لهذا الطلاق هو طلاق تعسفي، لأن القاضي هنا ليس لديه سلطة تقديرية، حكمه حكم كاشفا وليس حكما منشئا. أما فيما يخص النفقة ومراجعتها، القانون أعطاك الحق بأنه بإمكانك إذا كان الحكم ابتدائي بإمكانك أنك تستأنفيه على مستوى الدرجة الثانية المجلس القضائي وطالبي بمراجعة مبلغ النفقة. أما إذا كان الحكم نهائي هنا تنتظري بعد مرور سنة، بإمكانك المطالبة بمراجعة النفقة، فقط أنك تقدمي الإثباتات التي تبين أن هذا الرجل حقيقة ميسوري الحال، وأنه فيه احتياجات خاصة. إذا كان أولادك ربما يعانون من أمراض أو متمدرسين، بإمكانك والقاضي أكيد سيقوم بمراجعة مبلغ النفقة لصالح أولادك. شكرا. يمكنكم دائما التفاعل على هذا الموضوع أو مواضيع أخرى وتقترحوها وتتفاعلوا معنا من خلال دائما عناوين البرنامج سواء الإلكترونية أو حتى البريد العادي. أعود إلى سؤال أخير سيدتي البروفيسور بن عبو فاتحة، ونحن نحتفل باليوم 8 مارس. ألا تعتقدين أن اليوم 8 مارس أصبح هو احتفال on a instrumentalisé le 8 mars، سي devenu كما قال لك اقتصادي، الشركات كبرى ربما تعطي المرأة بعض التنزيلات وكذا وكذا، ولكن اليوم المرأة عليها أن تقف، عليها أن تعمل ان بيلان، توقف باش تشوف واش حققت واش ما حققتوش، ماذا حققت، وكيف يمكن استرجاع هذا اليوم بالنسبة للنساء. أكيد لازم تكون سي ان جور سيمبول، باش لنضال المرأة هل تحققت. قلنا باللي سي فغي التمدرس خلى المرأة في كل الميادين، دخلت في كل الميادين وهي منتشرة في كل
الميادين، ولكن نتكلم على هذاك السقف نتاع الزجاج اللي ما يخليهاش تلحق الى مسؤوليه اكسيتيرا. مراكز القرار. مراكز القرار، وهذا لازم لو ماشي باش نحتفل. هناك كاتب مؤلف يقول أن المرأة هي نصف المجتمع والنصف الآخر il a été enfanté par la femme. إذن المرأة هي كل المجتمع. ما نظنش بلي كل المجتمع، خاطر ما تقدرش تكون كل المجتمع. ربي خلق هكذا الدنيا نصف راجل ونصف المرأة. نعم، لكن يمكن استرجاع هذه اليوم لانه نتوقفوا نعملوا ان بيلان نشوفوا واش درنا واش ما درناش، ماذا بقي للمراه ان تفعله في المستقبل. ان تكسر هذاك البلافون تاع الزداج وتدخل في كل الميادين، لان شوفي ما رانيش كيما بكري المراه كانت القوه الجسديه. دوكا خلاص القوه الجسديه هي ليست منافسه مع الرجل بل مساواه وعداله وتكافؤ. حتى في الحروب بكري كانوا يستعملوا الراجل خاطر كاين قوه الجسد. دوكا خلاص دوكا حتى في الحروب يموتوا نساء ورجال، بكري كانوا يموتوا غير الرجال. دوكا خلاص ما كاينش الحروب كيما وقلنا انه بعد الحرب العالميه المراه هي اللي خرجت للعمل. كلمه اخيره استاذ. نعم، أنا أقول إنه الامر ليس منافسه بين الرجل والمراه، وانما هو مشاركه ما بين الرجل والمراه. اقول لكل زوجه ولكل اخت ولكل ام ولكل امراه عيدكن مبارك وكل عام وانتن بالف خير. كل عام وانتم بخير. كيسكو بو سويتي الصحه. نعم، شكرا بروفيسور بن عبو فتيحه الاستاذه الجامعيه، شرفت كثيرا بمجيئك وتقبلك دعوه البرنامج. محمد الفقيه، نلقاك الاسبوع المقبل. عام سعيد، الى اللقاء.